المغاربة اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا السياسة الجغرافية ديال المملكة المغربية، وغادي نشوفوا بان اعداء المملكة كيدفعوا ثمنا، واحد الثمن غالي. كيفاش؟ بان في هذه المنطقة هذه غادي نشوفوا المشكل اللي واقع بين الجزائر واسبانيا. راه واحد الحرب اقتصادي راه بدا هاد الايامات. غادي نشوفوا شنو واقع وشنو مور هاد الشيء هذا، حتى نقدروا نقراو الصحف ونقولوا بان اسبانيا ما بقاتش تشري الغاز من عند الجزائر. ولكن علاش وكيفاش؟ غادي نشوفوا كذلك شنو وقع لعند الولد الغير شرعي اللي عند ماماه الجزائر اللي هو البوليزاريو. وغادي نشوفوا كيفاش المغرب مسير هاد الدبلوماسية ديالو وهاد الاستراتيجية في هاد المنطقة لمصالح الدولة المغربية. كيف تعلمون الخبر ما راهش جديد بأن إسبانيا نقصت من الاستيراد ديال الغاز من عند الجزائر عبر الأنابيب ديال الغاز اللي ماشيين من الجزائر لعند إسبانيا. وكذلك أمريكا ولات أكبر مصدر للغاز لعند اسبانيا، واسبانيا فضلت تشري الغاز ديال امريكا وديال روسيا عبر السفن، واخا كاين ترونسبور زايد وداك الشيء. ولكن في الاخير كيف يقول بعض الصحف وكيف قالت اسبانيا كذلك بان الثمن رخيص. بعض الناس كيقولوا راه رخيص ب 36% حتى لعند 56%، وهذا فرق كبير بين الثمن ديال الغاز الروسي والامريكي عبر الغاز الجزائري. هذا نقولوا اولا كاين الاقتصاد بان الغاز غادي يكون رخيص. ثانيا بعض الناس كيقولوا بان في هذا الملف هذا راه كاين ضغط مغربي. وثالثا كاين الملف ديال الصحراء بان اسبانيا كاين واحد النزاع دائما من كتبغي تجدد الكونترا ديال الغاز مع بين اسبانيا والجزائر. دائما الجزائر كدير لها واحد الشونطاج، كتقول لها الا بغيتي الغاز وندير لك الثمن وندفع لك داك لا كونتيتي اللي بغيتي، وعاونيني في الدوسي ديال الصحراء المغربيه. وهذا دابا رحنا عارفين هذه واحد السنه تقريبا اسبانيا بدات كتغير النظر ديالها، بدا كيتغير على حسب الصحراء المغربيه، ولات كتجر لجهه المغرب، لجهه النظر المغربي. ودابا هذاك الشيء بدا كيطلع لها في الراس بان كل خطره من كتلاقى مع الجزائر كاين غير داك البوليزاريو عاونيني في الصحراء، عاونيني كذا، كخصك كذا، المهم ضغطي على المغرب طاطاتي طاطا. المهم هذا ملف اللي قالوه بعض الصحف. وهذا الشيء راه كاين فعلا بان راه الاسبان بدلت واحد النظر ديالها، الا بعض الاحزاب السياسيه اللي ما زالت تابعه لعند هاد الخماج ديال السلطه ديال الجنرالات الجزائريين اللي مازالين كيدعموا داك الاحزاب باش يجيو ضد المغرب. كيف قلنا بان هاد الانباب الاول هو اللي دايز عبر المغرب اللي كنعيطوا له مغرب اوروب، والثاني هو اللي بالازرق هنايا اللي كنعيطوا له ميدغاز. هذا كيمشي ديريكت، كيمشي في وسط البحر وكيمشي ديريكت لعند اسبانيا. بان الا جينا نهضروا على الملف الثالث بان كاين ضغط مغربي وكاين ضغط امريكي، بان امريكا المشكل ديال واحد الحزب اللي راه داخل في الحكومه الاسبانيه اللي عنده علاقات مع ايران، مع فنزويلا، مع كوبا، مع اعداء الولايات المتحده. بدات الولايات المتحده كتخلى على اسبانيا في بعض الملفات اللي ديالها، وكذلك ما بقاتش كتشري عليها بعض الحوايج، بعض المصالح ما بقاتش كتشريهم على اسبانيا. المهم بقات كتخلى عليها بشويه بشويه. دابا اسبانيا بغات ترضي امريكا اولا تشري من عندها الغاز، ثانيا غادي ترضي المغرب حيت المغرب بان العدو ديالو ما بقاتش كتدخل له العمله الصعبه هذه ثانيا. وثالثا غادي نشوفوا بان
امريكا كاع داك اللي تابعين لداك الاحزاب هادوك وداك الشيء هذاك، امريكا راهي كتعاون الحلفاء ديالها اللي هما المغرب واسبانيا ضد الناس اللي ماشي من جهتها. ورحنا عارفين العالم راه مقسوم على جوج، كاين الجهه ديال امريكا لي زوكسيدونتو مع الاوروبيين، وكاين الجهه الاخرى اللي تابعه لعند روسيا والصين وداك فنزويلا وداك داك الشيوعيين هادوك وايران وزيد وزيد. من كنشوفوا بان امريكا ضغطت على اسبانيا وبدات كتبيع لها الغاز، شكون اللي ما غاديش يقول لنا بان حتى ايطاليا تقدر حتى هي تحبس ولا تنقص الاستيراد ديال الغاز ديالها من عند الجزائر، حيث امريكا كتعاون بزاف ايطاليا، وغادي نفهمكم علاش. كيف قلت لكم السفن واخا كاين ترونسبور، واخا كيخصك تخوي داك السفينات وكيخص كذا وكذا، المهم ماشي مشكل، حيت التكنيك ديال السفينه كتكون ديما صعبه على التكنيك ديال التيو كيكون ديريكت. المهم واخا هكذاك الحمد لله وحنا فرحانين. المهم حنا العدو ديالنا لا ما دخلوش الفلوس مزيان، الشعب الجزائري اللي غادي يبقى ضحيه. الا جينا نشوفوا الملف من جهه الناحيه المغربيه، ما نساوش بان المغرب راه حتى هو ضاغط على اسبانيا بزاف على سبته ومليليه اللي هما المدينتين المحتلات اللي هما من كنجيو نهضروا على تصفيه الاستعمار في القاره الافريقيه، باقيين غير هاد جوج المدن هادو، وليس داك الاشاعه اللي كديرها اللي كيديروها بعض الجرائد الجزائريه ولا بعد ولا السلطه الجزائريه اللي كتقول لك بان الصحراء الغربيه هي اخر منطقه لتصفيه الاستعمار، وكينساو يهضروا على سبته ومليليه، ولكن سبته ومليليه هما اخر منطقات اللي مازالين خصهم تصفيه الاستعمار في القاره الافريقيه. صافي سالينا الكلام بان المغرب راه مزير عليهم اقتصاديا، وراه كل مدينه كتخسر 100 مليون اورو سنويا شهريا، اللي كنعبروها كتوصل بيناتهم لعند 2 المليار. 2 المليار اللي ما بقاوش كيدخلوها المغرب، صافي بلوك هذاك الشيء وراه داير لهم الضغط، وزاد عاد ما كيخليش مثلا الحوت يدخل، ما كيخليش بزاف د الحوايج اللي كيدخلوهم من المغرب صافي قطع عليهم باش يزير عاوتاني على اسبانيا على عبر بعض الملفات. كذلك ما نساوش بان كاين الدوسي ديال الرسم الحدود البحريه، بان المغرب اخيرا 30 مارس دار القانون ديالو ودابا جبل تروبيك دخل في السياده ديال المغرب، وكذلك البحر اللي مجاور الاقاليم الجنوبيه ديال المملكه المغربيه. صافي ما تكلم عليها كيف قلناها لا متحده لا حتى شي حاجه، صافي دابا هادشي كيدخل في السياده ديال المغرب. ما نساوش كذلك كاين عاوتاني دوسي اخر عند الثروه اللي كاينه ديال البترول والغاز اللي كاينين في البحر بين الجزر كناري والمملكه المغربيه، هذا عاوتاني دوسي اخر. وبان شفنا بين اسبانيا والمغرب كاين مفاوضات، والمغرب مفتوح للمفاوضات عبر هذا الدوسي هذا، ورحنا تكلمنا عليه وعاودنا بينا. ما نساوش بان كاين هذا الملف، هذا ملف ديال سبته ومليليه. ونزيدو من كنشوفوا الناس كيفاش ضحكين، شوفوا لا كومبليسيتي اللي كاينه بين سي ناصر بوريطه وارونشا كونساليس وزيرة الخارجية الإسبانية، ونشوفوا هنايا الضحكة الصفراء ديال بوخدوم مع نفس الوزيرة الإسبانية. كنشوفوا بأن هنايا كان تفاهم وهنا كان قلق. هذا الفرق اللي كاين بين الفرقات بين المغرب والجزائر، وهذا الشيء كيبان غير في الصور. نزيدوا بأن كاين المغرب بدا في واحد التناقش، واحد الاتفاقات بين المغرب واسبانيا باش نشريو جوج ديال السفن ديال الحرب لعند اسبانيا، ولكن الدوسي دابا راه عند يد الملك نصر الله محمد السادس، هو اللي غادي يعطي الاذن ديالو واش نشري ولا لا. وهاد الشركه اللي سميتها نافانتيا اللي كتصنع هاد السفن هادي راهي مزيره بزاف ومجيفه، الا ما جاتهاش هاد الكونطرا ديال المغرب غادي دير فايت.
علاش؟ حيت اخيرا ضيعت واحد الكونترا مع استراليا، ضيعت واحد الكونترا مع الولايات المتحده. يعني غادي نرجع لكم الولايات المتحده. كانت باغيه كانت عطات واحد الكونترا باش تصنع عندها واحد 12 سفينه، وصدقت حيدت داك الكونترا من عندها، حيت كاين داك بوديموس، داك الحزب ديال بوديموس، وحيدات داك الكونترا هذيك وعطاتها لعند الطاليان. داك الكونترا اللي كانت غتخدمو اسبانيا عطاتو لعند الطاليان، بقات هاد نافونتيا ما عندها ما تخدم. دابا كتستنى المغرب باش يعطي لها لاكور عند هاد جوج ديال السفينات ديال الحرب، ولا بعد الصحف كيقولوا ثلاثه. المهم الثمن ديالهم اللي نقال في الصحف هو 260 مليون ديال الاورو. بان هاد الشيء كامل كنشوفوا بان المغرب مع الحليف ديالو الامريكي احنا كنمولوا ولا كنحركوا اسبانيا، بان كنقنعوا اسبانيا، ماشي كنمولوها، كنقنعوا اسبانيا باش تبدل النظر ديالها في العلاقات عبر المملكه المغربيه، وغادي تشوف شكون اللي هو الصديق ديالها وشكون اللي هو اللي ماشي صديق ديالها. ما نسوش بان المغرب واسبانيا، بان اسبانيا هو اول شريك اقتصادي للمملكه المغربيه، بان الاقتصادات ديال الدول راهم مشاركين بزاف، بان بزاف الشركات ديال اسبانيا خدامين في المغرب. وكذلك ما نساوش بان اليد العامله ديال المغرب هي اللي نافعه الفلاحه، كاع السيكتور ديال الفلاحه الاسباني. الا حيدتي لهم المغاربه كيفاش غادي يديروا؟ هذا هو المشكل ديالهم. الحمد لله بان اسبانيا بدات كتغير النظر ديالها على الملف ديال الصحراء، ومن كنشوفوا الاقتصاد ديال الجزائر راه ماشيه في الهاويه. في علمكم الخوت بان القدره الشرائيه ديال الشعب الجزائري تقسمت على جوج في هاد العشر سنين اللي فاتوا. كل عام في هاد العشر سنين اللي فاتوا نقصت لهم 5% في القدره الشرائيه ديالهم. كتسمى دابا الجزائري ما كيقدرش يشري كيف كان كيشري هادي 10 سنين، بالنص. كتسمى ولات الناس كتولي فقراء في الجزائر. هادي اولا. ما بغاتش تسلف من عند الاف ام اي ولا من عند البنك الدولي، قالت لك باش تبقى كدعم البوليزاريو ضد المغرب، ضد المغرب. ودابا باغيه تسلف سريا، باغيه تسلف من عند اما من عند الصين، اما من عند الامارات، واما من عند السعوديه. اختارت هاد الثلاثه ديال الدول. بان الصين الا سلفت لها، راحنا عارفين الصين شنو كيدير استعمار اقتصادي. كتسمى كيجي كيهز لك واحد الميناء ويجلس تما يقول لك انا هذا الميناء هذا نستعملو 100 عام، كيف داروا في اليونان، كيف داروا في سريلانكا، كيف داروا في بعض الدول في اسيا. راحنا شايفين القضيه كيفاش ما كتقدرش تخلص، كيقول لك واخا خليني انا هاد الارض هادي كنستعملها، وكيولي مستعمرك 100 عام، ويدخل السلعه ديالو ويدير اللي بغا، وكيضيع لك في الاقتصاد ديالك في كل شيء. هذه اولا. ثانيا الامارات تقدر هي تسلف له، هي اللي عندها شويه ديال الخزينه. اما السعوديه، لا جينا لعند السعوديه، جينا لعند محمد بن سلمان، ولا عندك الصحفي اللي سب المغرب واللي واخا طلب الاعتذار ديالو. المهم من قالنا حنا الشعب ممسوح وانت هو الشعب الممسوح، نتوما هما الشعب الممسوح. لماذا؟ بان اللي غادي يمسحك هو بن سلمان. بن سلمان اخيرا البارح بان تي في اللي ب 5% غادي يضربها في 3، تولي ب 15%، وغادي يحيد جميع المساعدات وليزالوكاسيون عند الشعب السعودي، عند الشعب السعودي. هذه الشعب اللي غادي يمشي ضحيه. كيف الجزائر، كيف السعوديه، كاع اللي كيتعدى على المغرب كتجي الضربه من عند الله سبحانه وتعالى، حيت حنا بلاد الشرفاء. حنا ما كنشتمو حد، ولكن نتوما كتجيو تعداو علينا وتشتمونا، وكنتو كتبانوا بفلوس البترول والغاز وكذا وكذا، ودابا انتوما واحلين، انتوما واحلين وكتضحكوا علينا، تقولنا حنا الفلاحه، حنا كذا، حنا كذا. الحمد لله، بلاد السياحه وبلاد الفلاحه وبلاد الصناعه. احنا وريناها حتى في هذا وقت الوباء، ورينا بنا رحنا بلاد الصناعه، الحمد لله. وحنا كنزيدو نطورو. بان غير باش نرجع الخوت لعند الاستراتيجيه كامله، بان المغرب مع الحليف ديالو الامريكي
وبان اللوبي المغربي راه خدام مزيان في امريكا، بان امريكا كتعاون المغرب ضد الاعداء ديالو. هي عاونتنا مشات كتبيع دابا الغاز لعند اسبانيا. اسبانيا بغات تشري الغاز الميريكان باش ترضيها، حيت عندها واحد الحزب اللي في الحكومه اللي ميريكان ما باغياش، ومن شافت بان ميريكان كتخلى عليها في الكونترات ديال السلاح، في الكونترات ديال مصالح الدوله ديالها، كتقول كخصني نرجع لعند ميريكان، هي اللي غادي تنفعني. ودابا شكون اللي غادي ينفع اسبانيا؟ واش الجزائر اللي غادي تكوموندي لها السفن ديال الحرب، ولا المغرب اللي غادي يكوموندي السفن ديال الحرب؟ واش المغرب هو اللي غادي يصيفط لها اليد العامله باش تخدم الفلاحه ديالها، ولا الجزائر اللي غادي تصيفط لها اليد العامله؟ واش عندهم ان اكسبيريونس ولا ما عندهمش ان اكسبيريونس؟ واش عندهم خبره ولا ما عندهمش خبره؟ واش البوليزاريو هو اللي غادي يدفع الكونترا ديال الصيد البحري لاوروبا، ولا المغرب اللي كيسني معكم الكونترا على الصيد البحري؟ شكون اللي غادي يوكل الاسبانيوليين؟ واش المغرب ولا البوليزاريو؟ وزايدون على قصة ديال البوليزاريو باش نكمل هاد الحلقة هذه، بان البوليزاريو من كنشوفوا صحراوة من اجل السلام، فين خرجوا فين تكونوا في اسبانيا. اسبانيا تما تكونوا، تما داروا الجمعيه ديالهم، تما تشهروا. صافي سالينا هادشي باش كتشوفوا بان اسبانيا كتبدل الراي لجهه القضيه ديال المغرب. والمغرب عنده ملفات ديال الضغط، بان كاين الحدود البحريه، كاين سبته ومليليه، وكاين بزاف ديال الملفات اخرين اللي حتى المغرب عنده السياده ديالو، عنده القوه ديالو، كيهضر ديغالا ايغال في مستوى باش كيناقش مع اسبانيا. شكرا لكم الخوت على المشاركه ديالكم، على المشاهده ديالكم، على البارطاج ديالكم، على الدعم ديالكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. شكرا الخوت.